صباح الخير او مساء النور. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ودائما مع وصفات كراميل. وبما انه وقت عيد الاضحى غادي نبقاو مع وصفات اللي كنديروهم في اول عيد الاضحى وثاني يوم وثالث يوم، وهو غادي يكون البروشات قطبان ديال اللحم مع السر تاعهم باش كيجيو فتيين ولذاذ واللحمة تاعهم كتجي هشيشه. بقاو معايا وما تمشيو فين. ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. عندنا اللحم، ولكن داك ال morceau تاع اللحم كناخذوه من الفخذ ديال نتاع الغنمي. عندنا بصله محكوكه، عندنا التوابل، كاين كمون، زريعه القزبر، فلفله كحلة، فلفله حمراء وملح، قزبر ومعدنوس، شوية الزيت. وندوزو للطريقة كي كنديرو. كنقيو ديك الهبره ديالنا، ضروري خاص كنحيدو لهادوك الجلدات ودوك ديك الشحمه اللي كتكون، و surtout ديك الجلدة اللي كتكون هذيك ضروري باش القطبان تاوعنا كيجيو فتيين، ضروري كنحيدوها. ودابا من بعد ما نقينا مزيان ديك الهبره ديالنا، هذه هي الطريقة اللي كتخلي اللحم ديالنا كيجي فتي، وبانه كنتكو داك اللحم ديالنا مزيان بالموس باش دوك العصبات اللي كيكونوا كيفتتهم. يعني ملي كتاخدي داك الطريف نتاع داك القضيب وكديريه في فمك كتلقايه مفتت طري وهشيش، ولكن كنتكوه مزيان مزيان وكنتكوه بالاتجاه المعاكس على الطول وكنردوه على الارض. وثاني كنشدو واحد السكين اللي كيكون كبير وكندقدقوها بهذه الطريقة مزيان مزيان، كاع ما تخافوش به، يعني ما غادي يصرى فيه حتى حاجة، غادي غير كيولي هشيش وطري. وصدقوني بانه هذه هي الطريقة باش كيجي بها القطبان طري. ودابا غادي ندوز باش نقطع دوك القطبان ديالنا. كل واحد كي كيبغي يقطعهم، كاين اللي كيبغي يقطعهم صغار، كاين اللي كيخليهم كبار، لكم الاختيار، كل واحد والذوق ديالو. وغادي ندوزو باش نشرملو القطبان تاعنا. غادي ندير فيهم معدنوس مدقوق، هذيك البصيله اللي حكيتها، هذيك الملحة ديالنا مع ديك التحميره، مع داك الابزار، الكمون، وديك زريعه القزبر. انا هنا غادي نحاول باش كنخلطو مزيان، ولكن ملي كنخلطو بحال الا كنعجنه باش ديك التتبيله كيشربها مزيان مزيان، وكنخليه يرتاح لمدة واحد الساعتين 3 4. ولكن الا كنتو غادي تبيتوهم ما كديروش فيه البصله دابا، البصله محكوكه حتى الدقيقة التالية من تبغيو تشويوهم، ولا واحد الساعة قبل عاد كديروها. انا حيت ما بيتهمش وهي من الاحسن كيباتوا، درت فيهم ديك البصله. وكندير واحد 2 معالق ولا 3 كبار ديال الخل، والخل هو اللي كيعطيهم ديك الطراوه. من بعد ما فاتت عليهم ديك الساعتين ولا 3 السوايع، عاد دابا كندير فيهم الزيت. الزيت ما كنديروش في الاول مع الشرموله، حتى كنبغيو نشويوهم عاد كنديروا واحد الكمية، ولكن الاختيار على حساب. انا بحال دابا درت واحد 3 4 د المعالق اللي هما كبار. وغادي ندوز باش نرتبهم، باش ندخلهم في داك القطبان ديالنا. وكنشويوهم على الفخر اللي كيكون النار تاعو مجهده وهما كيكونوا لتحت، يعني ما كنديروهمش الفوق باش ما كيبسوش لينا. ومن هذا المنبر كنشكر مجموعة الصدق والتعاون برئاسة اتوميكس فلوغ وقلب الاسلام. مرحبا اللي بغى ينضم معنا، الدعم بالمجان في جميع الشروط، مجموعة اللي هي صادقة وجدية. وهذا هو الشكل النهائي نتاع القطبان ديالنا اللي جاو طريين وفتيين ولذاذ، كيذوبوا كي الزبدة. غير جربوها وردوا عليا. كنقدموا لكم بالصحة والراحة، والى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في حفظ الرحمن، مع السلامة.